ماهيش لاحقة، علاش راك مغلي شويه؟ امين، ارواح خويا نريقلوك، ماشي مشكل، ارواح. ما من التليفون كي تشوف قدامك ماشي كيف كيف. هم جماعة البارح شافونا في ال live وجاو هنا زوج من بليده اليوم وشراو وراحوا فرحانين وكيما يحب الخاطر. تجيب تاع 20، راني ناوي نجيب تاع 20 خويا، راني ناوي نجيب تاع 20. ياسين، حاجة fort fort fort، شابه شابه. اذا صبنا راني ناوي نجيب تاع 20 ان شاء الله. شوية تاع 20 كي تكون في حقها، ماشي تاع 20 وهي ماشي حقها تاع 20. خرج لنا واحد وحده تاع 13. خويا اسمح لي، راهم يوكلوا، اسمح لي خويا، راني مسربي لهم دركا العلف، ما كاش كيفاه. سلعه جلاليه، سلعه جلاليه خويا، ماشي مشكل. وما تبعث لي كي يكملوا راني نخرج واحد ونبعثه لصاحبي، ندير لك فيديو. كاين توصيل عند فلاش لف؟ كاين صهيب، عند فلاش لف كاين توصيل. تاع 12 خويا خلاص، زيد قداه. استغفر الله يا ربي، مازالوا زوج تاع 12. خوتي ملاك، ورينا تاع 12 ويا. والله راهم مخلطين غاد وراهم يعلفوا. ابعث لي في ال privé ومن بعد نصورهم وحدهم ونبعثهم لك. نعت لنا برك واش خويا؟ عندي النعت، ها هاي السلعة قدامك يا صديقي. زيد ما كاش كيف، ها الصور قدامي، ما كاش كيف نزيد نقدم. ها هاي السلعة، هذا اللي عند الحيط مبيوع، هذا الساز هذا. الله يبارك خويا وفيك تبارك. وين بلاصة؟ عين دفله خويا. مليحة خويا، سجلت ب42، مليحة. ان شاء الله كاع الناس تدي، الناس اللي ماشي لحقها كاع ان شاء الله ربي، ان شاء الله كامل الدولة توفر ان شاء الله. اقل سومه قداه؟ هاي في 12 خويا، بقاو زوج تاع 12، بقاو زوج تاع 12، وكاين ناس هادرين عليهم والله تلفت لنا يا خويا. كاين شي ناس يقول لك خلي لي تاع 12 وتشوف وتبعثوا له في les vidéos وما تصاديب ولا يديه ما يديش. ان شاء الله بربي غدوه لا ما داهمش نعاود نعرضهم ان شاء الله. تاع قسنطينه دوك نعيط لك خويا قسنطينه. تاع 10 نجيب، إلا صبنا نجيبو تاع 10 خويا، إلا لقينا تاع 10 نجيبو. كاين تاع 13 خاوتي، ها تاع 13 كاين هنايا، كاين تاع 13، كاين حبة تاع 13 خاوتي. اللي راهم marqués راهم مبيوعين، السلعة اللي راهي معلمة راهي مبيوعة. تاع 13 كاينين خويا. تاع 14 كاين، تاع 14 كاين عين دفلة العامرة. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك اخوي، لاباس؟ الله لاباس، الحمد لله، الحمد لله. اي خويا، راني في عين دفلة العامرة. خلاص نتصل بخويا، خلي لي message، انا نعيط لك نقول لك وين راني. صاي اي، خلي لي message هنايا ولا خلاص انا نعيط لك دوك، enregistrer ال numéro تاعك، انا نعيط لخويا. صاي غدوه صباح مرحبا بك. صاي هيا صح اخويا، تبعنا في ال live لا قدرت. صح اخويا، صح، هيا صح يا صديقي، صح. او اليوم البارح ثاني، اليوم من العامره غير منا احبابنا وجاو. ان شاء الله اخويا، والله غير شوف، شنو نقول لك، جاونا اليوم البارح درنا live، راني بعت الله اعلم 12 حبه وكاين فيها زوج من العامره. شا باغي نقول خويا؟ يبارك فيك، رانا قدر المستطاع صديقي ان شاء الله. مرحبا بك، مرحبا بك يا ولد بلادي. صحيت خويا، صح. شحال كاع اقل سعر؟ كاين زوج تاع 12 راهم هادرين اللي عليهم ناس شويه، مازال ما عربنونيش ومازال ما قتلناش الهدره. اذا ما داوهمش راهم كاينين اخاوتي، اللي يجي يروحوا لل place نوريهم لكم. والباقي راه عندنا من 12 ونص وطلع، عندنا 12 ونص، 12 و800، 12 و700، 14، 14 ونص. ونساعدوا خاوتنا قدر المستطاع نساعدوا. مول ال live نبيع لك، عندي 17 نعلوش خويا، ماشي مشكل، ابعثها لي، دير لها فيديو ونشوفوا السومه تاعها، الا كانت في المعقول ونقدروا عليها ماشي مشكل ندوها. ابعث لي. كثر خير الدوله، اكيد كثر خير الدوله اخويا، حاجه مليحه اخويا. راك حاسبنا باللي احنا اللي نبيعوا المال ما نفرحوش؟ العكس، انا راني نبيع فيه هذا، نبيعوا في المال بهذا الاسوام ورانا حشمانين. لو كان نصيبوا يكونوا الاسوام قل. انا ماذا بيا دراهمي ندور بهم ب 6 ملايين، 7 ملايين، 5 ملايين، ماشي بهذا la somme. قول لنا السومه اخويا. كاين من 12 ونص وطلع خويا، نروحوا لتاع 5 ملايين خير خويا. لما معكش قادر عليها هاو لازم تروح تاع 5 ملايين، هاو لازم مصادر. انا شاري جمله يا خويا، والله الشريه تاع الجمله اش نقول صاحبي، حنا رانا نبيعو كل نهار، رانا نبيعو بشويه. اشعال هادو من 14 وطلع. عطينا السوام خويا. السوام راهم يبداو اليوم من 13 ونص خويا وطلع، من 12 ونص وطلع. كانت عندنا سلعة تاع 8 ونص، حبة تاع 9، تاع 11، 11 ونص، راحوا بركة على ماليهم. البارح برك كانوا كاينين تاع 12، كانوا 12 بزاف. السرندي شحال؟ وين هو خويا السرندي؟ هذا 14 ونص يا صديقي. السرندي هذاك ها 14 ونص، ها اللي راح مع الحيط. مرحبا بخاوتي، هاي السلعة الخشينة خاوتي. كاين تاع 15 خاوتي، كاين تاع 15 ونص. لك حل شحال؟ رد عليا. وين هو لك حل خويا؟ ابعث لي في privé ن répondi عليك، قول لي وين هو لك حل برك، دير احكم capture وبعثها ن répondi عليك. فهم كاين اللي répondi عليك. مانيش مصري خويا، انا مربي. السلعه هذه راهي عندي في 8 شهور، سمعتني؟ مانيش مصري انايا. كاين تاع 10، 10 مكاش. دراهمنا والله ما يسواو يا ودي، راهي في كلش. السلام عليكم، قول لي علاش ما تبيعوش بالميزان من فضلك؟ لو كان جات شرعا نبيعوا الاضحيه بالميزان نبيعوها بالميزان، ماشي مشكل. ما تجوش اخويا، انا هذا المال راه عندي هنايا والله ما نوزنو. شا باغي نزيد لك؟ ما يتوزنش المال يا صديقي، سقسي اهل العلم. 5 مكاش. وين بلاصه؟ وين بلاصه عبدو؟ عين دفله، بلديه العمره. عبدو راني داير ال numéro في البلاد، راني داير ال numéro في la page، عيط لي ولا بعث message répondi عليك. امي répondi و. 25 تاع 25 مليون مكاش. الرخله ما عنديش وما نخدمش الانثى، الانثى ما عنديش. شحال نقدر نشري؟ ارواح اخويا كي تجي هنا مرحبا بك اخي. بصح طاحت الشتاء قريب عام، علاه خليتهم يا خويا؟ السنه هذو كي كانت الشتاء تطيح وين كانوا؟ كانوا مربوطين، الشتاء كانت برا ما سرحوش. يسرحوا في منا وروح تاع العام الجاي، يسرحوا في هذا الحشيش اللي راه برا، الحشيش اللي برا مازال ما عصاش. هذو كانوا مربوطين déjà، الشتاء غير كيما حبست والثلج كيما حبس، هذو وين كانوا؟ السرحوا وما سرحوش. العام الجاي هذيك المال اللي يوجد العام الجاي ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله نقولوا كاين الربيع وكاين الحشيش وكاين كل خير. même الانتاج تاع النعجي العام الجاي ممكن يكون. بصح هذا خويا هذا من الصيف اللي فات هو مربوط من نهايه الصيف وعام السنه، عام الشتاء، عام الخير، يعني هذا كامل كان مربوط. الناس ما كانش تسرح، كانت تشري التبن الناس ب 110 والشعير ب 700 الف. بصح خويا الخروف ما ياكلش بزاف. شكون اللي قال لك ما ياكلش خويا بزاف؟ ادخل سقسي، يوم كاين بياطيره في اليوتيوب، في التيك توك، وسقسي وتشوف. وين تاع 15؟ هاو تاع خويا 15. هم عندنا منا من 15 وطلع، وعندنا من الهي ثان كيف كيف كاين تاع 15. دوك نروح توالو. كاين سلعة إلا تخصك جملة بعث لي خويا معليش. 6 شهور تاع حليب، 6 شهور تاع حليب، الدولة راهي تدعمكم. هو ما شافو كاين خير سنة ولا يقول لك نخبيه ما نبيعش باطل. الله أعلم خويا، كل واحد كيف يخمم. Oui. دوك نجي راني جاي. موح خلي لي وحده من نيتي. ارواح خويا، ارواح ارواح وخوتي، مرحبا بكم، ارواح المكان. يا اخي احنا ما نحسدكم، ما نبخلوكم، ما نبغوا لكم الشر، لكن اتقوا الله في عباد الله. بارك الله فيك، احسن تعليق بالك من نهار اللي بديت لي live. يا اخي احنا ما نحسدوكمش وما نبغوا لكمش الشر، لكن اتقوا الله في العباد، في عباد الله. خويا بارك الله فيك على ال commentaire هذا. وش نقول لك، الله اعلم، الله اعلم ما نفعل، رب العالمين على باله، ماشي احنا اللي غلينا وماشي احنا السبب. هذا ماهوش كامل فايده يا خوتي، هذا ماهوش كامل. كاين اللي يشوفك تبيع في خروف ب 14 مليون يحسبوا كاع فايده. بارك الله، الحمد لله ربي على باله. كاين des خطرات يجيك انسان راك معايا والله من تعبك تعطيه تقريبا، انت راك في 8 شهور ولا مثلا في عام، انت من النهار اللي راك تخدم من تعبك تعطي له، تخلي له من حقك. صديقي حنايا رانا هنايا باش نخرجوا حق تعبنا، والحمد لله. هذه اتقوا الله في عباد، يعني رب العالمين هو اعلم. هذه هي، بارك الله فيك. خويا كاين هنايا عندنا من 15 حتى ل 16. خويا هنا عندنا من 14 ونص، عندنا كاين حبات 14، كاين حبات 14 و300، 4، المهم من 14، 14 ونص. ورينا السلعة تاع 15 16. هاي خويا، هاي مرحبا بك. وراه طالق لاطا يا جماعة، وراه يتبتخ. المخير فيهم 10. انت معاودي راك عاشني يا خويا. لكن سبب الغلاء من فضلك، أنا بالنسبة لي للتحليل تاعي البسيط أن الناس ولات تشوف المهنة هذه وكأنها مهنة ماهيش شريفة خويا. كي يشوفوا راعي برا ولا كي يشوفوا واحد يحقروه بالعين، هذه أبسط مثال صارت لي أنا. يحبوا كامل دوك ما همش حابين ال métier هذا من الآخر. هذا شكون اللي يخدمه، شكون اللي يجيبه، شكون اللي يخدم ال métier هذا؟ مثال هذا في التحليل تاعي أنا، الناس هربت منه بزاف. هذه هي، ما يحبوش التعب، ما يحبش يسرح في الليل، في النهار ويعس في الليل ويتعب وينقي وينوض ويجي الشتا دير في حاله والبرد ويجبد راس مال ومصاريف ويدير ويجيب التبن ويحط. المهم راك تعرف المهنة تاعها كيف، ويرعى وذيك وذيك. هذه هي. انا بالنسبة لي هذه هي، الناس هربت على الشعبة هذه، هذا الشعبة هربت عليها. وكاين ناس ثاني كاين جهلاء، كاين بعض الناس انا نشوف فيهم جهلاء يحوس يذبح الانثى. رانا في période كيما هذه تاع عيد، كاين انسان راه يحوس على الانثى parce que علاه طايحة في ال prix يذبح. هيا حلل وناقش، خروفه تاع 6 اشهر 7 اشهر يذبح، يصيبها في السوق رخيصة يذبح، المهم يذبح، المهم ياكل اللحم ماشي يدير الشعير. والانثى ماهيش مليحة تذبح، خاصة كي تكون السلعة تنقص. الانثى راهي خويا النعجه راهي دير 24 مليون. هذا تحليلي انا، هذا لا، هذا خالد، هذا اللي نشوف فيها انا. الناس هربت من ال métier. لو كان كاين حاجه، انا بالنسبة لي العرض والطلب، لو كان الناس راهي تخدم، راهي تنتج بزاف، لو كان رانا كافيين يهبط السوق وحده. ولكن الناس هربت، راهي غير تزيد تهرب، راهي كل عام كل عام يقول لك ما زيدش نخدم من ال métier هذا. اللي كان يدير 5 ويدير 10 و15 و20 راحوا ماليها راح. وممكن تلاحظها في المنطقة تاعك. انا نشفى بكري تربيت انا في مراح في خمس بقرات، تتغدى منا والبقرة ملهي. دركا يقول لك هذه تربيها على 100 متر يقول لك الريحه، يقول لك الذبان، مثال مثال. والسرقة ثاني كاينه. سبب الغلاء هو النعجه اللي كانوا يجاملوا بها. بارك الله فيك، وهذا التوفيق واخويا، بارك الله فيك. درك انت كي تحوس مثلا تخدم ال métier هذا، واش تحوس؟ تجيب الانثى، الانثى باش تجيب الخروف، الانثى ماهيش كاينه. بارك الله فيك عبد التوفيق. شحال بالجملة؟ 10 حبات. روح خويا لعين المكان. فهمني في حاجة واحدة برك، هذا تاع 5 شحال يستقام لي الكيلو؟ يا خويا والله ما نكذب عليك، المهم انا اللي نقولها لك يستقام لك حوالي 200، 220، 250، ما يديباسيش. وراني ذابح في رمضان وراني عارف شاني نهضر معاك. كاين حبات عواجوا لي رجليهم ذبحناهم وخرجوا في ذاك الحساب. تدبر راسك. وكاين اللي يعرف يحسب، كي يشوف كيما هكذا يقول لك الميزان كذا، ارواح وزنوه من بعد. même الحجم كيف كيف، بصح الميزان ماشي كيف كيف، même الجودة تاع اللحم ماهيش كيف كيف، واش كلا واش ما كاش ماشي كيف كيف. خويا انت اصلا راك حاب تبيع جملة وتفسد العيد. سمعتني واش قلت انا ولا ما سمعتنيش؟ سمعتني الجمال اللي دومونداوش. وكاين ناس تحوس تشري عليك جملة، يتلايموا ربع عائلات خمس عائلات. صديقي تبع مليح وليد، يتلايموا. وشرات لي راني بايع زوج جملات هنا 8 8، يتلايموا، يجوا كاع اولاد العم ولاد الخالات، يجوا البلاصة يقصدوها ويطيحوا ال prix. بيكون في علمك يطيحوا. كي تلايموا خمسة تجي مثلا تشري عليا 10 حبات، انتم كامل رايحين تعيدوا، حاجة باينة تدي سومه مليحة. راك معايا ولا ماكش معايا؟ soit تنقام لي انايا بيعه واحدة مليحة، نشد دراهم ضربه واحده، نتعامل ضربه نهار ضربه واحده، transport ضربه واحده، وانت فكر. انا قلت لك نبيع جملة، ما قلتش نبيع جملة. انا قلت تفضل اروح عندي هنا وانا على بالي شاني ندير. والجماله اللي يعاودوا مش راح يساوموك مليح خويا، بان نكونوا في الصورة. كاين اللي كانوا يذبحوا 40 نعجة في عرس. واه توفيق، واه يا ودي ماشي يذبحوها في عرس. انا اقربون فالاقربون، شتهم في اقرب وقت. هنا كان الغلاء هذا والله العظيم غير ذبحوا الانثى. وكي قلت لهم قال لك جايزة شرعا. يا ودي كيف تخمم انت؟ وكي انت كي ذبحت الانثى هذه رب العالمين على خلقها باه تنتج. إيه هذه هي. المشكل ارواح والله عندي les messages في ال privé، الناس يحوسوا على الانثى، على الخروفه للعيد بيعيدوا بها، ورايحة تشرع عام السنة ثاني. هذو هما العباد، هذو هما اللي خلوها تغلى. توفيق الله يحفظك. انا ما عنديش وما نذبحش الانثى. بارك الله فيك مد خالد، هذا مد، بارك الله فيك خويا. هذه هدره، هذه هدره. هو ما عنديش وما نذبحش الانثى. انا والله العظيم ما ناكلها الانثى، والله العظيم ما نذبحها. نحكي على روحي. يا خويا اي باينة درك انت تجوني انتم ثلاثة من الناس تدو ثلاث حبات خويا، باينة باللي راح ندير معاك كيف كيف كيما في كامل التجارات. باين خويا، même في ال transport تخرج لي مليحة، في الشدان، في بزاف صوالح. مرحبا بك اخويا. ما عندك انتم ثلاثة، اربعة اصحاب، خمسه، حابين تشروا، ارواحوا خاوتي. هذو كيفاش داروا التطراسه اليوم كامل؟ هذو جاو جماعة يا خويا، ست حبات، ست حبات. نديروا احنا قدر المستطاع. دركا بيناتنا، انت كي تبيع بالحبه خير ولا كي تبيع بالربعه خمسه؟ وبصح بشرط انا نبيع العيادي، و même يجوا الناس يتحايلوا عليا، هذيك بينهم وبين ضميرهم، انا ما يهمنيش. المهم انا هنايا على اساس باي عيد. هذه يا جماعة التحليل هذا كي قال لي السيد علاش السبب هذا الغلاء؟ الناس ولات ما تحوش اخويا، ولات الناس تحيش عيش حياتها برك. والله ما يحبوا الوسخ اخويا. والله هي ما الثلج هنا، حق ربي غير توحد ربي يا صديقي. البوطه ب 110,000، الغرس، الدنيا ما على باليش، ميزيريه، برد، العسه. منبوذه وصاحبها منبوذ، ما نقولوش كاع الا من رحم ربي. الناس كاع ولات تحب تعيش bien ستيكي. ماناش ضد bien ستيكي والناس تعيش ناقيه وتخدم مليح وكاع شويه. الناس بدات تهرب من ال métier. انا هذه اللي شفتها في منطقتي، انا هذه اللي شفتها، الناس كاع ولات تهرب منها، ولا تبان شغل خدمة ماهيش مليحه، فهمني؟ والناس ذبحت الانثى. السبب عام كامل هو سارح يجي عرب، السبب عام كامل هو سارح يجي عربي يكحل الراس يديه يحب يديه باطل. واخويا والله غير تسرع، عام كامل هو مسكين في الشمس، في القايله، في البرد، في الشتاء، في الثلج، يشري التبن ب 110، ذيك يطيح ينوض ويصلح، ينقي الغرس، الحبوبه. وكان اللي ما كي يلحق العيد كيما هكذا، كان اللي يحب يديه باطل. راهم غاليين صح. والله كاين يا خويا غير يسمع يشوف مليح، تقول له هو لاباس عليه، تقول له اخويا لا ما عندكش ديه، والله غير يديه عادي، يديه عادي، و ça dépend يقول لك بارك الله فيك. خاوتنا اللي intéressé خلي لي message ولا يعيط لي في التليفون. شحال السومه اخويا؟ هذو 14، 14 ونص. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. ماشي حنا لنا نشكو، الشرايه كاين بعض في الشر، كاين بعض الناس راهي تشكي، حنا ماناش نشكو، الحمد لله. رانا نخدموا على العام وتاكلين على الله، اللي طاهنا ربي مرحبا به، الحمد لله. بارك الله فيك، هاي كلمة شابة، حسبنا الله ونعم الوكيل في أي إنسان يستغل في أمة لا إله إلا الله. بارك الله فيك، هاي وك الله هالهدرة. ماشي حنا لنا نشكو، الناس راهي تربي ماهيش تشكي. راهي كي تجي الناس تقلل من قيمتها وتهدر هدرة ماهيش جاية وكاع الناس تولي الناس تعاود ترجع عليها برك. الله يبارك فيه، الله يبارك. ما كاش اللي أقل؟ كاين 12 ونص، 13 ونص، 13، 13 و800، 13 و700، كاين خاوت. ورينا كبار خويا، ماشي مشكل. كاين تاع 10 ولا 9، مكاش تاع 10 ولا 9. هاهم خاوتنا، هاهم شوية كبار، شوية مبيوعين فيهم بزاف. ورينا اللي مازالو تاع 14. اللي مازالوا تاع 14. ها خوتي، ها كاين هنا تاع 14، كاين من غادي كيف كيف 13 كاين. تاع 5 ما كاش. تجارة حللها ربي وعبادة سنة ماهيش فرض. لا لا، التجارة ثاني كاين اخويا، الجشع ثاني ماهوش مليح، الاستغلال ثاني ماهوش مليح، راك معايا؟ تجارة ثاني كاين عندها. بصح هذو كبار والسوم معقول. كاين وحدين كيما الفيران يقول لك 18. دير تبين بلي راك تدور وراك تشوف يا خويا شراه صاري، العجب بلي راه صاري. تاع 6 كاين مكاش. ما هيش. السلام عليكم ورحمة الله. عبدو عيسى عبدو، واخويا راني معاك. شحال راهم دايرين هادو؟ هادو 14، 14 ونص خويا. مرحبا بخويا. الرباعي شحال؟ ما عنديش رباعي خويا، ما نخدمش رباعي كاع باذن الله. الرباعي ما كاش عندي. اثني خير الاضحية اثني صديقي، عندي خروف واثني، كاين اللي مازال ما طلعوش. نقصوا لنا في السوم. ارواح خويا نساعدوك. النجمة ارواح، تحية تاع اسبانيا لماليه. خلوا الناس اللي يروحوا يستاهلوا يدوه. ورينا تاع 13، دوك نوري لك خويا تاع 13 وشحال عندنا من 13 ورواح. ها خاوتي، ها كاين تاع 13 ونص، 13 هنايا. ها مرحبا بخاوتي، ها هنايا خاوتي تاع 13، 13 ونص. ها اثني شحال؟ كاين على كل سوام خويا، كاين من 12 ونص ورواح خويا. كاين. شحال بالدراهم؟ كيفاش شحال بالدراهم؟ ام غالي. 12 ونص كاين خويا، تاع 12 ونص كاين، تاع 12 ونص صديقي. 13 كاين، 12 ما بقالناش يا صديقي، 12 ما بقاش. ورينا تاع شحال 14. ها خويا اللي راني فيهم فوق نتاع 14 كاين تاع 14، تاع 14 كاين خير الله. تاع 8، تاع 13. نرجع à droite، نرجع à droite اخويا. ها اخويا، ولا واش قصدك؟ قول لي برك، معليش خويا. اللي هز راسه واش بيه خويا؟ اللي هز راسه مبيوع، هذاك اللي مقابلنا فيه مكتوب فيه، هاو مكتوب فيه جنبو لك تشوف فيه، بصح كاين كيفو خويا. شحال راهم دايرين؟ 14، 14 ونص هادو خاوتي. ناعت لي ترى واخويا، ها ماشي مشكل، كاين اللي كيفو. ها خويا، ها هذا اللي ياكل في المجوار déjà مليح. تحيا رومانيا، oui تحيا رومانيا bien sûr. علاش هربوا؟ هاو نط، انا نط خلعتهم. محمد ديجا، تروح ترقد يا محمد، روح وترقد. انت دائما تبغى تجي 10 تاع الليل، 11 تاع الليل. تحيا السلعة locale حتى غالية normal. ابراهيم شكرا خويا. ما همش عارفين باللي من اجود اللحوم في العالم هذه، ما على بالهمش باللي هذه اجود اللحوم، ما على بالهمش باللي سلعتنا مليحة. ما على بالهمش باللي خير كبير هذا في بلادنا. شوية غالية صح، la vérité. شكرا صحيت، اني نسمع راك في ال live. محمد انا سمعتك كي كلاكسونيت خويا. واي خويا، هذا خروف اللي عنده قرون شويه. هذا خويا، هذا شوف خويا اللي مكتوبين مبيوعين. هاو سرندي هذا شباب خوتي. مشنا غاليين شوية خويا، زايدين. الزوالي مسكين ما يعيش، الزوالي من بكري ما يعيش. جابوا لهم تاع رومانيا وما خلاوهمش، راحت كاع الناس ماركت من هبه ودب. تالي فيهم شحال يدير خويا؟ الوقت الحالي عندنا تاع 12:30 يا خونا، عندنا تاع 14. ها هو خويا، ها هو تاع 14. لا ها مقابلك. حاب نفهم، عندنا خير بصح غالي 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 خويا، غالي غالي ياسر، غالي غالي يا خويا. ما حبوش يخدموا هذه مهنة. المشكل ولات منبوذة وكأنها مهنة ماهيش مليحة، كأنها مهنة ما تشرفش. سمعت صديقي، السلعة انت تشوفها تسكر، سلعتك نشوفها نسكر. يا ودي روح نبك هذا على روحك. كون جات عندك سلعة صح ما تكتبش هذيك الكلمة الأخرى اللي كتبتها. سكر انت وحدك خويا، انا ما نسكرش. ورينا تاع 13 دوك ندور روح توالهم خويا. الله يبارك. هذا اللي مقابلنا مبيوع، مبيوع خويا هذا. صبرت شوف هذا الأول، صبرت شوف نشوف مبيوع او مكتوب. ماشي ما يخدموش الغنم، راها تروح لتونس وتوصل حتى للسعودية. الله يحفظك. هذه ثان كاينه خويا، كاينه، نقولها لك هنا في ال live كاينه. علاه تروح لتونس وتروح للسعودية؟ ما همش عارفين، ما على بالهمش، ما على بالهمش، ما على بالهمش باللي سلعتنا من اجود اللحوم في العالم، من اجود اللحوم. c'est bien حاجة باينة. علاه تروح حتى للسعودية؟ الله غالب. السوام عندك زايدة من مليون حتى ل2 ملايين على الشرق. راك غلط خويا، راك غلط يا صديقي، غلط. راني عايش في السوق، ما تجيش توري لي سواميين العكس ناقصين بمليون زوج. الناس اللي راهي تدور واللي راهي تشوف هاي على بالها. اهدر معانا. oui زياد خويا، قول لي خويا، اسمح لي بالك ما شتكش. تروح غير السلعة المليحه وحنا يبقاو لنا البرخه. لا لا والله كاينه سلعه زينة، حنا سلعتنا كاع سلعتنا كاع زينة، ما كان سلعه. قول لي مثلا la race زينة راني معاك، بصح السلعة كاع زينة، اللحم كاع زين تاعنا. ورينا تاع 13. زياد شا قلت لي؟ صح راك تبيع طرية شوية، صح راك تبيع طرية شوية. اللي قلت لي راك تبيع زايد شوية، ها هي جاتك، ها جاك ال commentaire. ما نعرفو ما يعرفني. واش راك دير هنا؟ خلي الناس تشرب، كاين اللي عنده يبغي يكب. لا صحيت، شكرا. يقرب بالربي من الوين الوين. الناس تهدر بالشراب ويحوس يهدر على الأضحية، والله ما فهمنا من وين لوين ال prix. يبداو عندنا دوكا الوقت الحالي راهم عندنا متوفرين من 12:30 حتى ل 16. ورينا تاع 13، تاع 13. ها هم خوتي تاع 13:30، 13 حتى يقربوا ل 14. مرحبا بكم. ها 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 هذوك الزوج اللي قاعدين déjà تاع 13. ها ورينا تاع 14. ها هنا تاع 14، 14:30. خاوتنا اللي حاب يضحي، اللي intéressé، اللي عنده حاجة ولا يخلينا message في ال privé ولا في الواتساب، ال numéro راه كاين، يعيط. مرحبا بكم. هاي السلعة خاوتي، هاي السلعة تاع 15. راه فيها مبيوعين ربع حبات ولا خمسة ولا ربي يعلم. هادو تاع، لا لا، هادو مش تاع 14 خويا، هادو تاع 15. هاو عندنا واحد شرندي، واحد وذن بيضة وذن كحلة، فيها مساعدة. حاجة باينة خويا، نساعدوك قدر المستطاع، حاجة باينة خويا. هذا خويا تبدا من 12:30 الوقت الحالي حتى 15:30، 16. ارواح زياد، ارواح، ماشي مشكل خويا، ارواح ارواح خويا. نحب انا اللي يجي يشوف، يزيد يشوف قدامه. راك معايا؟ اصلا هنا ما تقدرش تبيع، صعيبه صعيبه. باه مثلا قادر كاع نبيع لك ونربح لك، وقادر كاع ماكش راح تجي. ارواح هنا خويا، والله كي تجي تعرف اخويا. راك راح تشري من الدار خويا، ممكن نقطة تبيعني ولا تشري من الدار من المراح. سمعتني خويا؟ ها يا خوتنا السلعة تتكلم. ها هو القرن، الله يبارك. ها هو الوهرة، ها هو اللي كانوا يهضروا على السلعة، يقول لك تاع بلادنا. شوفوا السلعة تاع رومانيا لا دايرة هكذا ولا سلعة واحدة أخرى تاع بلادات واحد أخرين. ها إلا تربيت أنت مع جدك وتعرف من بكري، تعرف باللي هذا هو الغنم تاعنا. ها شوف شوف السردين، ها تاع 16، تاع 16 ما بقاليش خويا. كاين تاع 15 ونص، كاين تاع 16، راني هادر عليهم، مازال ما بعتهمش. اذا ما كتبش ربي للناس لما ليهم، راني نعاود نديكلاريهم لكم. كاين ناس راهم راني نستناهم غدوه يجوا. خاوتنا رانا عين في عين دفلة. اعطيلي ال numéro: 05 56 74 58 08، 05 56 74 58 08. ولا ادخل لل page تلقى خويا، ولا خلي numéro. الله يبارك في رزقك خويا وفيك تبارك. يوسف نعت لي تاع 15 ونص. هاهم هنا كاين حبات زينين تاع 15 ونص خويا. لا، استغفر الله يا ربي، لا، هاهم تاع هنا، هاهم تاع هنا، كاين تاع 15 ونص، هاهم هنايا. هذاك اللي كحله خاوتي وخاطيه. هاهم هنايا، كاين هنايا سلعة تاع 15 ونص. ها يا خويا، ها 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 هاي، شوف ربي يبارك. ها ها، ارواح نساعدو خويا، نعاونو خونا، ارواح خويا. نعت لي تاع 10، تاع 10 مكاش يا صديقي، تاع 10 مكاش. لا مكاش différence كبير، انا شريت. لا مكاش différence كبير، انا شريت العام اللي فات. يا ودي كاين اللي والله ما هو شاري، والله ما هو عارف، والله ما يعرف حتى يميز ما بين تاع العام اللي فات وتاع السنه، راه يهدر برك. عندي خير منه نبيعه لك غير ب 14. لا لا خويا، شوف كاش واحد حاب يضحي ويبيعه له ب 14، تبيع ليش ليا انايا مادام راك صايب انت؟ شوف واحد خويا حاب، كاين ياك الشعب الجزائري كاع يشري ذا الخطر، علاه تجي تحوس تبيع لي انا ب 14؟ شوف الواحد تقدر même اذا راك خارج فيه زيد راك طالب 14، بيع له ب 13 ونص. عاود رجع خويا، لا ما نحرجكش تاع 15 ونص، ماشي مشكل خويا، ماشي مشكل يا صديقي، très très bien. شوف نوري لك واحد تاع 15 ونص زين بزاف بزاف، روح ديه. ها هو خويا، ها ها، استنى ان شاء الله يدور. ها شوف شوف، ربي يبارك. ها هو، روح نعطيه لخويا ب 15 ونص. صاي سراج، الله اعلم هكذا. هذاك هو زين. ها خويا، هاي السلعة تاعك تكلم. هاي ها ها خويا، ارواح، مرحبا بك. كاين هنا عندنا اللي مبيوع بزاف اخوتي. السلام عليك خويا، بقداه الفرطاس اخي؟ وين هو الفرطاس اخويا؟ والله ماني عارف الفرطاس اخي الكبير. الفرطاس الكبير وين راه؟ الفرطاس الكبير خويا راه هنا في هذه الحظيرة. شحال سومة الكحل؟ 15 ونص خويا، وروح نعاونك يا خويا. هدر معانا، كاين تاع 11 ولا مكاش؟ مكاش تي ماكس تاع 11، مكاش، كانوا كاينين وخلاص. تاع 12 مكاش. رانا من نفس الولاية، روح خويا، مرحبا بك، من نفس الولاية، راني في العامرة معاهم. carte grise، لو كان جا هذا المال عنده carte grise ما يصحناش، وفهمها كيما حبيت، كيما راهي صحت لنا الفيات سمعتني؟ لو كان جاو فيها الوثائق وجات خدمه نقيه وطريه وتفوت من تحت لتحت، والله ما تصح لي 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 ليك بالك كاع. 12 كاين؟ ما كاش 12 خويا، كاين 12 ونص. عاود اخويا لتاع 15 ونص. ها خويا ها، ما تحرجني ما والو، انا راني فاتح ال live برضايتي وراني بايع بيع لخوتي وندير لخويا قشطوه قدر المستطاع كيما نقدر. ها هو خوتي، ها هو عندي هذا، ربي يبارك، بصح رجلو عوجة شوية خويا، عواج لي في رمضان بدا يعواج من كثرة الميزان بزاف. نعتنا الله يسترك نشوفو برك. تي ماكس، واش نعت لك خويا؟ ها راني نوري، بصح مانيش عارف انت الحاجة اللي كتحوس عليها. السردي لحمة حلو في العاصمة، هادو يقول لك 24. لا لا، ما يقولوش 24 اخويا، هادو في العاصمة ça dépend، كيما هكذا يقول لك 16 ونص، 17 حتى 18. راني عارف اخويا، حتى انا راني نضل في السوق وعلى بالي كلش، كل واحد يدي حقه اخويا. الجشع لا لا، انت وين نوال؟ انا في عين دفلة بلدية العامرة، مرحبا بك. نتاع 15 ونص تاع 12 ونص حتى ل 14 ماشي مشكل خويا. ها هاي تاع 14 ونص، 14، ها هي خاوتنا. ما كاش كيما اللي يشقى هنايا يشوف عندنا وتعرف كيفاش تخير وتعرف كيفاش تشوف. كي تشوف قدامك ماشي كيما بالتليفون هكذا بال live هكذا. مثلا تشوف حبه تعجبك تجبدها، نعطيك سومتها direct. ارواح خويا ارواح، ماشي مشكل، قداه تساعدني في اللي رجلها معوج. ارواح خويا ارواح، نديرو له numéro زين. هذاك ماشي فيه ميزان برك، ربي يبارك، راه اللهم لا حسد، والله غير خير كبير فيه، فيه ميزان حتى رجلو عواجت يا صديقي. منين يبدا السوق؟ يبدا من 12 ونص. مرحبا بكم خاوتي، خلي لي الرقم تاعي، يدخل la page 05 56 74 58 08. اخي الوقت الحالي عندنا 12 ونص. السومة منين تبدا السومة؟ بالميزان 250,000، ما يلحقش خويا، ما يلحقش ما يلحقش، راني ذابح في رمضان، ما يلحقش يا صديقي 250، والله أعلى وأعلم، كل واحد كيفاش يا صديقي. هذوك الكحولة شحال؟ الكحل كامل مبيوع، هذا الكحل هذا اللي مهبط راسه مبيوع، هذا مازال أخويا، هذا أرواح، هذا أرواح صديقي، ها هو عيط لي عليه، بعث لي عليه ونديرو راي. اللي رجلو عوجة شحال فيه ميزان على حساب خبرتك؟ صافي ولا كيما راه صديقي، كيما راه يقرب للقنطار صديقي، الله يبارك، ما بقالوش على القنطار، صافي يجيب هذا 65، 65 حتى ل 70. يبارك فيك. سلام، إذا يخصك علف مليح راهو عندي العلف، نخدمو لروحي يا خويا أنايا، الله يحفظك، بارك الله فيك. أنا هاو العلف تاعي، الخلطة تاعي أنا ما نخدمهاش لروحي، أنا خدمتها مع الطبيب مع البيطاري، راك معايا. ها هو شعير مدشش مع نخالة مع غذاء النمو فينيسيو، وراك تعرف إلا راك موال راك تعرف الباقي. شحال لك حل، شحال لك حل، وين هو لك حل خويا؟ ما عنديش تاع 20 مليون، هبه هبه، ما عنديش تاع 20 مليون. اذا جبنا بالك رانا نحوسوا على السلعة شابه fort fort fort، اذا صبنا رانا نعرضوها عليكم. واحد متوسط شحال يدير؟ متوسط خويا 13 ونص، 13 ونص حاجة زينة، حاجة شابه، يعني تعيد عيادة تعمر العين كيما نقول. ادم عندك تاع 10 اخو؟ لا ياسين ما عنديش تاع 10. قداه تبيع لي اخي اللي رجله معوجة؟ اصديقي ما نبيعوش في ال live. ارواح ارواح خويا، شوف خلي لي numéro وقول لي انا اللي راني حاب ندي كذا وكذا، ما على باليش، عيط لي في الواتساب، بعث لي في الواتساب عفسه كيما هكذايا. صاي خويا مرحبا بك صديقي. وين بلاصة في عين دفله العامره خويا؟ كاش واحد تاع 40 كيلو وشحال؟ ماشي بالكيلو خويا، هذا كان هدرت معاه رجلو معوجة، ماشي بالكيلو صديقي. اقل سومه كاين عندنا 12 ونص، 13، 13 ونص، 14، 14 ونص. منين يبداو؟ يبداو من 12 ونص. ورينا تاع 15، ماشي مشكل. ها تاع 15، ها تاع 15 خاوتي، والريقلو خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا. اللي تلقاو فيهم الارقام ولا تبان فيهم البنتوره، c'est-à-dire هذوك مبيوعين. ها خاوتنا مازالت هنا سلعه ما شاء الله، ربي يبارك. استغفر، ما كاش تحت 7، 7 يا ودي، 7 وما كاش، الله المستعان. marquer خويا في ال site، marquer في ال site. اذا كتب رب العالمين يكتب لك ربي حاجه حبه زينه. سما تاع 40 كيلو صافي يكون واحد 13 مليون، 13، 13 ونص خويا هكذاك. ولا صديق يجيب تاع 13 ونص يجيب اكثر، والله اعلم. كل واحد وكيفاه صديقي. كاين الفرطاس والمقران ما يجيبوش الميزان كيف كيف، معروفة من بكري باللي الفرطاس يجيب الميزان. كل واحد كيفاه، كل واحد. كاين اللي مثلا يحب مثلا كيما هكذا يا سرندي، كاين اللي مثلا شوف هذا سبحان الخالق وذن كحلة وذن بيضاء، راك فاهمني؟ شوف شوف، ها هذه وذن كحلة، الوذن الاخرى بيضاء، شوف غير في ذيك الوذن كحلة. السلام عليكم سعيد، لاباس خويا؟ وقيلك معايا في ال live، مرحبا بك. والله شوف البارح في الليل ماشي انت على بالي سعيد شراق راني ماركيك. شوف واش صرا لي البارح سعيد خويا. البارح كي كنت ندخل للزريبه وكامل وما صدت واحد نضرب لي نجرح بت معاه شغل. كي جيت وما الصباح المال حبيته يريح، ما حبيتش ندخل، وما جاوني جماعة جوية 9 ولا ثاني كي هولوا لي المال، عارف يخير ويدور ادخل من لحقت 12 قلت لهم صاي العصر وقول هذا وين بسم الله. ايه الله يحفظ. معليش سعيد، ça fait plaisir خويا، قول لي هاني معاك. وري لك الصوردي خشين مليح ولا واحد، المهم خروف يكون خشين شباب كيما هذا اللي مقابل الابيض مع بحث الكحل، هذا شحال دار؟ هذا شوف هذا الكحل تباع اليوم، هذا الكحل اللي مقابلني هذا كيف كيف راه مبيوع، هذا مازال، هذا اللي راه قدامي هنايا، هذا خويا طالبين 15 والرجل، هذا مازال مش مصبرتو، ها مش مبنتر، هذا مبيوع. هذا السرندي هذاك اللي يبان غادي ماهوش مبيوع، اصبر تشوف اخويا، اصبر ندخل. والله غير ندخل على البارح قلت ما نزيدش ندخل للزريبه على جال واش صرالي، بصح معليش ندخل غير بشوية. يا خويا معليش والله السمح. لا لا معليش ندخل على خاطرش انت راك عيطت لي البارح وقلت لي بعث لي وما بعثتلكش. في الحقيقة ماشي انت، كاين بزاف، بصح سمحوا لي عذرونا برك. سمحت سمحت. ها وهذا شباب سعيد، شوف اخويا ها وريقلو خونا هذا خويا انا طالبين 15 ونتهلا في خويا، هذا زريبه كاع ب 15 ونتهلا في خويا. هذا مبيوع، هذا هو ميزان مليح، الله يربح مولاه. والسعيد اخويا لو كان تلحق عندنا يكون عندك الوقت احسن. ما متي لا نجي درك، انا كي نشوف حاجة عجبتني. ها شوف كي نعين واحد نجي. معليش اخويا. ها هذا مبيوع هذا. وين هو هذا؟ لا اللي مقابلك، اللي مقابلك. هذا؟ لا لا هذا مازال، هذا شباب ياسر سعيد. وكاين واحد الخشينه وجرى من هيك، راح من هيك خشين. صح، قول لي غير بشوي، هاني ندور وقول لي هكذا. او كاين واحد خشين من هيك من ورا المجوار من هيك. صح، هم يروحوا غير بشوي. قول لي شوف على راسه واش فيه كاش ملاحظة وقول لي عليها. وزيد عند الحيط، عند الحيط تاع البريك. عند الحيط. او راح يدور. راح يدور. ايه. او خشين فيه، هو الخشين. هذا مبيوع سعيد خويا، هذا هذا مبيوع. ها عند اللي راسو كحل هذا. خاطي خاطي. هذا خاطي خاطي. هاو مازال هو راح لقدام. لا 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 لا. والله تلفني. معليش. اسمع، تعرف واش نديرو؟ نديرو localisation، انا بغيت نعين واحد ونجي. معليش اسعيد، ها ننصحك بهذا والله. شوف والله العظيم، شوف معليش احنا مبدئيا شوف. والله لا روعه وقبيح ثاني. هذا 15 ونتهلا في خويا، وقبيح ثاني يا نصارحك مليح. هذا قبيح وشباب. وشوف شوف نعطيك واحد الملاحظة فيه، شوف الصف في رقبته. ها اصبرت نشوف. ها شوف لتحت لتحت، شوف في صدره، في صدره لتحت لتحت في صدره، شوف كيفاش خارج. شفته. ونزيدك حاجة مليحة، هذا الصف تاعو ماش طالع، ماش مد ال volume يعني فيه. هذا لو كان يكونوا هذا اثني خويا. ايه هذا شوف يا يكون خروف يا يكون اثني، تحب نفيريفيه لك. المهم رباع انا ما عنديش، انا داير حسابي ما نجيبش الرباع كاع. اصبر هذيك السومه نقول لك درك marqué. يا خويا شنو نقول لك، راك معايا في ال live والله قدر المستطاع. روح اتوكل على ربي. روح اتوكل على ربي نتايا. هات والله والو، انا ما اسمع، انا خروف العيد والله ما نيكوسي فيه، ما نكذبش عليك. دير لي تاسومه وتوكل على ربي. روح اخويا والله شوف الناس اللي خلاتها عندي كامل نديروها كيف كيف. روح راني منحي لك 300,000 ومرحبا بخويا. ان شاء الله. والتوصيل، شوف معايا، والتوصيل نديرو كيما الجماعه، يعني اذا جبنا 8 كباش، المهم التوصيل مش راح يجيك بزاف. ما يهمش، ما يهمش. ولا عندك توصيل حاجتك هذيك مرحبا بك خويا. ان شاء الله، لا لا، بربي ان شاء الله نديه. خلاص. لازم تعينوا ولا تشفى عليه ولا؟ لا لا، نعين، لا لا، نعينوا لك هنا على ال live وتشوف اخويا ونماركيه، راه normalement ال numéro تاعو 29 اللي راهم مبيوعين، ونماركيه في ال carnet ونماركي سعيد شراقه، وغدوه ولا غير غدوه ارواح اخويا. ما فيهش absent، ما فيه والو، باش ما تقولش دار عليا السيد أنا. ما شوف، نتفاهموا مليح، ما انا لو كان نبيع لك وتخلصني وكي تجي تشارجيه تلقى فيه عفسه، ما درنا والو. هذه على المشتريه كامل، راك فاهمني؟ يا خويا. شوف، ما فيه l'absent، ما فيه حتى حاجه. انا راني وجدت سلعتي صافيه، عندي حبه شوف، عندي حبه فيها الصوف تاعها طايره شويه، ماهيش هنا متاع 13 ونص، وعندي حبه خشينه بزاف رجل عوجه، الباقي عندي سلعه كامل صافيه. لا لا، يبان ما شاء الله. وعندي حبه بعتها للسيد والبارح انجرحت لي في ال mâchoire. هذا واش عندي، الباقي عندي صافي يا خويا. عندي ثاني كاينه حبه فيها هنا في الرقبه، فيها حبه تاع l'abcès، راني مداويها، راهي تنشف. نسقسي خويا، معليش؟ تفضل. هذا كاين اللي خشين عليه عندك ولا ما كاش؟ الوقت الحالي شوف ما تلقى. نهضروش السومه، السومه ما يهمش، هضروا. شوف، كاين حبه خشينه بزاف تاع 16، راه جاي عندي غدوه السيد ثان من الجزائر، هدرت معاه البارح، الناس شافوه معايا في ال live، عيط لي اليوم قال لي: يا خويا اسمح لي راني خدام، قال لي: غدوه ان شاء الله راني نجيك. ما لا، شوف، نديروا هضره مليحه. قول لي يا خويا. لا كتبت، الا كان السيد ما داش ندي الخشين، لا ما كانش ندي هذا. بارك الله فيك، خلاص ماشي مشكل صديقي. انت ماركيه، هو بيناتنا ربي كما يقول الواحد. لا لا، ايوا، بارك الله فيك، هدره زين. والله راني شاري، اسمع برك، العذره وعند الانسان ما يا سعيد اخويا، انت البارح عيطت لي بعد ما كوبيت ال live وقلت لي بعث لي، وقلت لك صبر عليا، وعاودت لي 12 ونص ولا الوحده وقلت لك صبر عليا. intéressé. واسمع، وراك زدت عاود تعيط لي وراك زدت تاكدت، كون واحد اخر بالك كون واحد اخر يليكيديني يقول عليها سيدي غير هذا اللي عنده السلعه. يا ودي انت اللي اسمح. نقول صح، نقول لك صراحه. ايه، قول لي. شفت، حسيت فيك شويه النيه من الاخر. الله يحفظك، بارك الله فيك. والله شفت كيف راك تتعامل مع les clients فاش تهضر، حسيت فيك شويه النيه، توكلنا. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن، والله يعلم ما تخفي الصدور. يا خويا، ربي يرزقك ويرزقنا معاك. ان شاء الله، وربي يتقبل منك ومن جميع. عندك خير كبير، والله غير عندك خير، ما شاء الله، ربي يبارك. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. واسمعني، والعشيه راهم جاو عندي اللي حكاو معايا في ال live، زوج تاع البليده راهم داو، وزوج ولاد بلادي هنا عرفوني زاد جاو direct داو بعد. ربي يبارك، ربي يبارك. نجي ندي باذن الله. خلاص دوك وشو اسمه، نتفاهم وانا جي خلص ثاني، خليه قبل العيد يومين ولا ثلاثه باش ندي. يا خويا، الناس تاع الجزائر كل راهم هك. يا خويا، توكلنا على الله. خلاص، سبحانه اخويا، مرحبا بك وبارك الله فيك وشرفتنا. مثلا الانسان كيما هكذا شغل هكذا راك عاونتني في خدمتي تقريبا. لا لا، ما شاء الله، اسمعني، قلت لك والله غير حسيت فيك النيه كانسان خدام قاعد يتعب، وانا ما نجمش négocier في الخروف، ما نكذبش عليك. لا لا، شوف شوف صديقي. شوف شوف، شفت الخروف اللي دخل فيه درك الخشين هذاك، هاو شفته. هذا مبيوع. هذا مبيوع بحث لك حل. ها وليك، لا لا، ماشي لك حل، لا وليك. هذا، اصبر، هذا اللي راه مورا، هذا مبيوع هذا. بحذا ال mâchoire، وراه وراه بحذا ال mâchoire هذا، ها. هذا. هذا. هذا ذاك، دبر راسك تخبن من لا لا، اللي راح يجري من هيك، اللي راح يجري من هيك. اللي راح يجري من هيك، خلاص. او راح يجري من هيك. هذا اللي راه موراه، اللي راه بعده. ها من اللور هي، او بحذ لك حل. راهو بحث لك حل. هاو عند ال mâchoire هذا. ماشي اللي عند ال mâchoire، اللي بعد ال troisième. والاول الثاني. الاول الثاني، هذاك مبيوع، هاو القرن تاعو اللي طالع للسما. ايوا. لا لا، ذاك مبيوع، والله لا داوه اليوم من المديه والله ورب. الله ربي يبارك له. ان شاء الله اخويا، ان شاء الله. اسمع سعيد، شوف شوف، كي نقولوا كي ثم يفرج ربي. شوف، كي تجي هنا تقدر دير changement، ما كاش كاع مشكل. يا خويا، ربي يرزقك. واذا جبنا سلعه وكان خروف تاعك هنا كيف كيف ثاني كينا تقدر دير changement، انت راك مشتري تاعنا احنا، normal. هذه سلعه تنعرض، راك معايا، تنعرض، وخاصه في الايام القادمه على بالي باللي البيع يولي rapide بزاف. انا اليوم انا اليوم خلعت من الصبح. ربي يرزقك، ربي يرزقك، ربي يرزقك. ان شاء الله اخويا. ربي يرزقك حلال طيب ان شاء الله. ان شاء الله اخويا، وربي يتقبل منك حتى نتايا. امين. ويتقبل من كل مؤمن ان شاء الله. امين، ربي يسترك يا اخي، الله يرضى عليك. الله يحفظك اخويا. المهم هذاك. اللي هضرنا عليه نتاع 14 و700 هاو معين، وإلا جيت تمك ما بان هاي حاجة اخرى. مرحبا بخويا، مرحبا بخويا. ها يعطيك الصحة، يجازيك بالخير. الله يحفظك اخويا، شكرا، بارك الله فيك سعيد، شكرا خويا. صح، السلام عليكم خوتي، سمحوا لنا.